بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. اهلا خاوتي خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. la vidéo تاعنا يلقاكم كامل بخير ومهنيين. كما راكم تشوفوا راح ندير تاع الحلية، يعني سهلة واقتصادية في نفس الوقت. الحاجة الاولى عندنا 3 مغارف فرينه ولا مايزينا كما تحبي، وعندنا 3 مغارف ماشي معمرين مليح تاع السكر، واللي ما تحبش السكر بزاف تنقص شوية منه. وعندي كيس تاع flan وليتر الحليب. ال flan شوفوا خياتي اللي هنا flan كيما تحبوا تاع choco vanille كيما تحبوا. والله عارف بعد ما درتو فوق النار هاليك عقد لنا. نقص حوالي كاس، نديرلو سيلوفام ونديرو يبرد، من بعد نسحقوه. وهذوك اللي راه في الكاسرونه نعمرو فيه les verrines تاعنا. يعني الكؤوس تاع التحليات، يعني كل واحد واش عنده، كل واحد واش يحب كيف يحب يديكوري. المهم بعد ما عمرتهم كامل كانوا بردولي شوية، يعني جمدوا شوية. شديت gaufrette فتتوها كامل فوق، اللي تحب gaufrette ولا اللي تحب عندها مكسرات يعني دير مكسرات، يعني الجود ما موجود. المهم انا نروحو هذاك الكاس اللي درناه يبرد، يكون برد لنا وجمد لنا، نزيد له كاس crème chantilly ونطلعو، يعني نتصلوا على كريمة. هذه الكريمة يعني ما شاء الله درتها في la poche وهالك وين زينت بها الكؤوس، يعني يخرجوا يعني منظر ما شاء الله. وانا لهنا كانت شوية عندي شوية crème caramel زينت بها كما راكم تشوفوا، وفتت لها شوية gaufrette من الفوق، يعني جات ما شاء الله. شوفوا يعني الكريمة هذه كيف جات كريميه وجات بنينه في نفس الوقت. خياتي هذيك الكريمة الفوقانيه تقدري حتى ديري بها les tartelettes ولا كاش عفسه، parce que بزاف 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 بنينه. خياتي وانا في هذا المرحلة ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، الى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.